استوديو عبد العالي العباسي يقدم سمير التازي او هادي اغلى تحية محمد خرفاش ناس القوات المسلحة الملكية قبل ما ننسى سعاد المكنسية انا اليوم ما جيتش نلحن ولا نغني اغنية انا غير جيت نحكي لكم واش راه صاري بيا هادي قصيدة ومهدية ليك يا قليل تنية وبلا ما نجبد السمية وراني عارف كيفاش حتى درتي عليا اللي ما عارفش هو كيفاش تيقتي كلام عدويا عدويا ما هوش راجل هادي غير وليا وما نجبدش اسمها في القصية بعد ما كانت عندها أمنية قالولك يضحك عليك قالولك طمع في وراقك وفلوسك وما تحلميش يجي نهار ويديك هادوك غير عديان الحب يكرهوني وبغاو يفرقوني عليك وما يعرفوش شحال نبغيك انا صح نزعف عليك وعندي قانون عليك لكن عمرني نويت نأديك كيفاش ليا كنت ناوي نسترك واليوم راح يقولوا باغي نشوه بيك هبال وحماق وما يعرف والو وما يخلوش بنادم في حالو انا مانيش عارف كيفاش عشقتك واش من طريق اللي وصلني ليك وانتي سولي راسك علاش اللي ما نبغيك وانا اللي تلت سنين وانا نساين فيك إيلا مشيتي غير روحي والله يهنيك أنا راجل وقادر نعيش بلا بيك نعيش برزقي وربي يسهل لي حسن بيك ولا نبقى وحداني المهم من بعد هاد الحقرة ما نرجع ليك كيفاش مشيتي ودرتي راي والديك في بلاد الحرية وتخافيهم وعلاش تنسايب اللي كنتي معايا في الحب شريك غير روحي انا راجل انا ماشي وليا باش نقعد نبكي ونوح عليك انا ما نركع لحد من غير ربي في صلاتي هادي محنة وما عرفتش كيفاش تبليت بيها وكيفاش اللي قاسوها الرجال انا نديها قبلك كنتي ميات محنة على هاد القلب فاتت لكن فراقك وجع لي راسي والله وجع لي راسي والدنيا في عيني ظلمت لو كنت عارفي كيراني ولو كان بصح تبغيني ما يخليكش قلبك تسمحي فيا هذه حقيقة نكتبها لك والدموع في عيني ومنين ما تعرفيش قيمة الحب على جاتك كلمة سهلة قلتيها ومنين ما تعرفيش الحاجة علاش تسيني عليها الحب بزاف عليك الحب ينزوج ما عمره يموت يا اللي قلتي نتفارقوا كل واحد يمشي في جهة البنت اللي تقول للراجل نبغيك يقول لها نتلاحوا في بحر تشد في يديه واللي ليها ليها غير روحي بسلامة عليك حتى انا نمشي ونخليك لوالديك لو كان قبلتي تبقاي معايا نديرك تاج نديرك في عينيا واخا والديك ما يقبلوش بيا نديرك فوق كتافي وما نعيا صاحبي لا انت تكرهني اختك راهي تموت فيا دمرتوها في زواجها الاول خلوها بركاكم دابا تختار اللي بغات هي وانتي سمعيني شويه
نحلف ليك بربي بربي حتى تدوري حتى تعياي وفي لافان ترجعي ليا. اللي تسمح بالرجال لازم تدوق مرار الدنيا.